كمان تعبت. دي الله عيني، وتي سويتي وتي بس واقفه. ايش بيك؟ يا هاي شجاكم؟ شفتك يع. يع. مو كنا حناكل منها؟ يا معودة، هاي ماسخه، لا ملح لا حموضه. لا خيار لا طماطة لا بصل. والله ولا اكل. تريد اكل لو ما تريد؟ شنو هيدا، هو ورق عنب؟ با هاي اللخ، هاي دولمة مو ورق عنب. يلا ما تعزمي المواضيع، قولي ورق عنب من الاول. عازمك على دولمه ولا تقولي لي لا. اقول لكم شو، خلينا نلم الغراض ونصعد فوق نكمل شغل غرفتنا. اي والله نقعد على راحتنا. اقول لك شكو اكل بقى، الثلاجه، ال counter، كلها تلميها وتجيبيها. okay. يلا. اقول لكم هاي غسلتوا السلق بهذا الطشت؟ اي. okay. ليش؟ لا ولا شيء، بالعافيه. يلا يلا.